يا ساتر، حلوه. Until the day I let you go. Until we say our next حلوه. صراحة. ما لا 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 استحي. شنو لا استحي؟ بنية كالفتاة مثل الانثى، يعني تحكي وياها كلمتين غزل منا حكاية منا حكاية لوز. تقبل بيها؟ جرب حبيبي. احكي لها شعر تقبل بيها؟ بس انت سمعها كلمتين حلوات خلاص. احكي لها شعر؟ روح جرب. اجاك علي ابو فتيان. مساء الخير. اوكل اقول لك شيء. فدوى الله شلون خلقه؟ كل جمالك ارده خمطه. خمطة؟ اي خمطه. تروح للبطل براسك احطه. ها الله، صح لسانك. بشرني، خطها اسيا لو كورك لو اثير؟ لا، بطل رايح تحطه. وين تحطه؟ براسي. سويت تحكي؟ ايه. مو انت غشيم علاوي. ما انت مو قلت لي احكي شعر؟ اي، طلعت غير نوع. شنو نوعها؟ البنية مثل الزهرة، تنطيها ورود تروح خلاص، هاي انتهت. تصير الي. عمي يا بياع الورد، باع باع الك يا ورد جور يا سمين. تفضل. الله، قد حلوة. والله. شلون؟ ايش بيك؟ ضربتني بور باقه مال ورد فشت الوجه. صدق تحكي؟ والله كذاب، بعد ما مشى. لا بس اسمع. ما مشى. عرفت نوعها انا. ما بس كافي. اسمعني. كافي. عرفت نوعها شنو؟ تدري شو راد لها هاي؟ إرادة. تعال شوفك. ابنية ابنية ابنية. ها، شو تريد؟ خليني. ها؟ حبيبي، احبك احبك احبك، اموت عليك. ايش سويت بقلبي يا اخي ايش سويت؟